كيمونو. جاي بحال كيمونو، les plis هنايا. هي مولاتو ما بغاتش les plis، بغات لاستيك، ياك. المهم في هذاك الموديل ديال les franges هنا، ياك، والعرض فيه العرض كثير. زيادة على هذاك العرض مولات هذا طويلة. اش كندير؟ وقفي. هذه كيمونو. شنو هو كيمونو؟ كيمونو يعني الكتاف زائد طول الكمام، الكتاف زائد طول الكمام. انت كتعرفي ملي كنتنيو الثوب شحال كيعطينا؟ 75 في العرض. غنحسب كمامي زائد نصف الكتاف ديالي، الا كان غادي يكمل لي 75 داكشي اللي بغيت. sinon الموديل اللي شفتو فيه ال poignée، يعني هما ديك ال poignée راه ماشي دايرو، ماشي poignée عادية، poignée وطويلة، بمعنى مكملين بها طول ديال الكمام. هذه مولات الموديل طويلة ويدها طوال، عندها 63 في الكمام وعندها هنايا 40، بمعنى شحال عندها؟ 83. يعني وهي شنو بغات؟ بغات لاستيك. فهاد الحالة اما نديرو القطعة، اما لا ما بغاتش القطعة، هي ما بغاتش القطعة، لنفرض ما بغاتش القطعة، غادي ناخذو الثوب بالتنكيس. الاخوات اللي كيسولوني في les commentaires على التنكيس، حنا الثوب دائما كنفصلوه بهاد الطريقة بالطول، مني كنقولوا التنكيس كنوليو كنفصلوه بالعرض، مفهوم؟ وال métrage ديال الثوب اللي غادي ناخذو بالتنكيس اش كناخذ؟ نصف الكتاف زائد طول الكمام زائد la valeur ديال الخياطة مضروبة في 4. واضح؟ يلا هذه عندها 40 في 63، يلا عطيوني ال métrage. 83 ماشي 83، 20 و 63 هي 83، 83 ضربوها في 4، بمعنى متر و 66، متر و 33. voilà فهمتوا؟ نصف الكتاف زائد طول الكم زائد la valeur ديال الخياطة مضروبة في 4. هذا اللي بغينا نفصلو تنكيس، ولكن ماشي التواب كلها غتعطينا تنكيس. بحال هذا كريب ممكن انني نخدمو تنكيس، واضح؟ اذا ال métrage الا كان الكم ديالي زائد الكتاف عطاني اقل من 75، غنزيد لكم ال poignée وغيكمل ليا، ولا غندير قطعه وندير لاستيك وغيكمل ليا، ناخذ الطول ديالي يعني في 2. الا كنا ما بغيناش القطعة في الكمام، ما بغيت لا poignée لا زيادة، كناخذ نصف الكتاف زائد طول الكمام زائد la valeur ديال الخياطة مضروبة في 4، وهو ال métrage اللي خديت لهادي. خديت هنا 3 متر و 30، خديت 3 متر و 30 حيت انا بالزيادة خديتها. واضح؟ اذا هنا اشنو غادي نديرو؟ غنتنيو بالتنكيس. التنكيس هو العرض ديال الثوب، كنتنيو عرض، وماشي الثواب كلها كنخدموها تنكيس، راه الثوب تيحكم علينا، ال tissage ديال الثوب تيحكم علينا، والطول طول دائما نضرب على متر و50، الا كان اكثر من متر و50 راه ما غاديش يعطيني. ماشي لاستيك، هذا كريب، هذا ال crêpe، voilà crêpe روزا، هذا كريب روزا ديال العبايات، ديال العبايات 30 درهم للمتر. voilà واضح؟ اللون بحال الموديل اللي شفتوه في الفيديو. الان heureusement هي عندها متر و60، عندها متر و50 في الطول، عندها متر و50، لا هي عندها متر تقريبا و48 ولا 46 مع la valeur ديال الخياطة هي متر و50. واضح؟ اذا هنا غادي ناخذ طبعا عبار الرقبة، قادو ماشي مشكل، راه فيه العرض، خلينا هنا نقاد. عندها الكتاف قلنا 20، هاي لا ماشي 21، la valeur ديال الخياطة غنزيدوها في الاخر، هنا غادي نديرو غير 20. تبعوا البنات، ها هي 20. يلا مسطرة، ديري مسطرة. الكتاب ديالي، هاد الكتاب ديالي غنزيد عليهم طول الكم. الكم عندها 62. لكن ماشي مشكل، الراس على الراس. حياة، حبسي حبسي. غادي نهبطوا من هنا لهنا بشحال؟ 10. 10. voilà، ها هي 10. غادي ناخذ المسطره وغادي نطيح من الكتاف لهذيك 10. الان راسلكم كيف شفتوه اشنو فيه؟ فيه les plis. voilà، هذاك les plis، يعني انا راسلكم ما غناخذوش عادي، راسلكم خصني ناخذو كبير، الله يتجمع يعطيني هذيك la valeur. علاش كتشوفوها راه ملي صورتها لكم دايرة عريضه، les plis جايين من هنا ومن هنا. اذا انا غادي ناخذ هنا راسلكم، شفتوا؟ هانتوما شحال تقريبا؟ هانتوما لا، ها هو ب 54. كل واحد واش انا غادي نجمعو حتى ناخذ فيه داكشي اللي بغيت. غنجمع دوك les plis كاملين وغادي ندير فيهم داكشي اللي بغيت. واضح؟ هنا غادي نهبط للجلال ديالي، ها هو الجلال حتى هما بغيناهم عراض يبقاو عراض، ماشي مشكل. هو اللي مهم في هادشي كله هنا لا غيعطيني العرض، هنا غيعطيني العرض كثير. اذا هنا شنو غادي ندير؟ شحال خدينا؟ ناخذ 50 ولا 52. هاي هنا دابا، هنا هذه هي العملية اللي خاصكم تفهموا ما بين هنا وهنا باش غادي نطراسي. غادي نطراسي المسطره هنا. ماشي ضروري ديروا هذا العدد، احنا بغينا ال plis بزاف، يعني نتوما كيبقى اختيار. voilà، خدمي يديك الكرت. هنا غادي نعبر من هنا لهنا وغادي نقسمو على 2، نتابعو. واضح؟ سطرت بالمسطره وقسمت على 2، وغادي ندخل اما ب4 اما ب6، وناخذ ال pistolet وغنطراسي من هنا لهنا باش نجيبو داير بحال هكا. ونقلب ال pistolet ونجيبو هكا. واضح؟ ساهل الموديل كتشوفوه كيجيكم بحال طريق، هو ساهل. عطيني نقص ضروري ضروري. هذا غنجيبو ممكن هنا تدخلي ب4، ممكن تدخلي ب6. هنا نجي من النص وغادي نطلع نتابعو هنا شنو غادي ندير باش نجر هذه عندي. ديري ليها الفوله، ديري ليها داكشي. هي ما بغاتش. شوف هنا غادي نحاول نجيب واحد الدورة ديال واحد 2 سنتيم. voilà، نجيب واحد الدورة. هنا غادي يكونوا les plis، شفتوا باش غيعطيكم داك التكماش اللي شفتوه في الموديل اللي غنكمشو هكا. هانتوما اللي غنسرحو كيعطيك les plis حتى مع هذا. والعرض ديال الجلال تيبقى اختيار ديالكم. هذه standard. واضح؟ هنا غادي لا ما نديرش الصدف في الامام. انا وصل المخيط. بغيتو الصدف في الامام غادي تحليها من هنا وغادي ديروا لها الصدف ديالها. هنا دابا غادي نشدو الامام وغادي ندورو. وغادي ساهله، راه ساهله ماشي poignée، لاستيك ديال لاستيك. غادي ناخذ morceau ديال لاستيك وغادي نخدمو، ومني غنلاقيه مع هذا بال pli حتى هو ما غاديش يشد. تسعود ياك؟ نعم. 3 9 شي الماء عبروها. زائد 2 هذيك سنتيم. هي اللي خصها. هانتوما. ها؟ غنديرو البطانة في الخلف. 6 و2 8. البطانة في الخلف. ما الامام؟ 8 ولا 9. نتوما ال poignet ماشي poignet هنا. هذه غادي نديرو لها لاستيك، ها هي نديرها غير هكا حيت هي خاصها غير 3 سنتيم، ندير لها هكا وغنديرو لها لاستيك وغادي نجمعوها مع هاد اللي تما وغتعطينا ديك la valeur وغيبقى ديك la valeur مكشكشه هنايا. واضح؟ اذا هنا غادي نديرو la valeur ديال البطانة ديال الخلف. البطانة ديال الخلف غادي ناخذوها من هذا ديال الخلف والامام، جوج هذه ديال الخلف. عطيني الخلف، ركزي على ولا ديال الامام وديال الخلف. فين هو؟ الموديل. اشنو بغيتي ديري؟ بغيتي ديري ال poignet غتنقصيها من طولكم. هي ماشي غتنقصيها من طولكم، راه عندكم 75 في العرض اصلا، لكم خاصكم ليه زيادة. الا بغيتو ما تاخذوش ال métrage كيف خديت انايا، لا ما بغيتوش تاخذوه بالكيس، بغيتو تاخذوه بالطول، اصلا راه خاصكم الطول ديال الكمام. هذاك طول الكمام هو اللي دايرينو poignet هما، فهمتي؟ راه انت خاصك التكميله ديال الكمام ديالك، خاصك التكميله. التكميله هي اللي غديرها poignet. يلا انا نوقفو بالماكينه باش نشوفوه. يلا زيدي انتي بحال شوية. شفتوا البنات؟ شفتوا هذيك la valeur اللي كتشوفوا؟ هي هذه. يعني بغيتو ديروها في شكل فراشات كديروها، شكل عباية ديروها. هذه راه لا بغيتو ديروها حتى شكل جلابه وديروا لها القب، ممكن ديروا لها القب غتولي جلابه على شكل عباية، فهمتوا؟ يعني راه هو ال métrage كيهز ال métrage اكثر، ولكن راه الجمالية ديالو هو هذا دوري اللور. يعني هانتوما شتي كيعطي la forme ديالو بحال اللور بحال القدام. بلاتي لبنى، لبنى هزي رجلك شوية. voilà شفتوا؟ هانتوما هذه هي la valeur اللي حنا دابا درناه، غير وقفناه، يعني ماشي مونتاج مزيان، غير وقفناه وصافي. هنا درنا هاد les plis هانتوما غير عينيين باش يبان لكم شنو كاين. شفتوا البنات؟ واضح؟ يلا كنتمنى كلشي يكون فهم. اللي عنده شي سؤال تحطوا لينا في commentaire.